بسم الله الرحمن الرحيم. زملائي الأعزاء، حلقة جديدة من بودكاست من دبل فيزيت مع زميلتنا دكتورة سارة جوهر. كتير من الزملاء دايما بيسألوا ويبعتهم، يا ترى نسيب الكارير كميديكال ريب ولا لا؟ يا ترى في تخوفات؟ يا ترى في ناس نجحت؟ يا ترى الحياة بعد الميديكال ريب بتبقى عاملة ازاي؟ ده هيكون محور حوارنا النهارده ان شاء الله مع دكتورة سارة جوهر. بداية تشرفتينا يا دكتورة سارة، ونحب نتعرف بيكي او الزملاء يتعرفوا بيكي. مين دكتورة سارة؟ كانت فين وبقت فين دلوقتي؟ آه، بداية أنا سارة جوهر. أنا دكتورة بيطرية. بدأت بمجال الدعاية. أكتر من 10 سنين تقريبا في مجال الدعاية، بس الفكرة أن أنا كنت بشتغل على نفسي في مجال الدعاية. وأنا في مجال الدعاية أنا ما توقفتش وما اكتفيتش بكده. آه، كنت مستمرة إن أنا أحضر دبلومات، دبلومة مايكرو، دبلومة بايو. يعني أنا كان في تخطيط للنقطة دي، إن هي المعمل ده كان هدف. الدعاية كنت عارفة إن هي مرحلة انتقالية وهيجي لها وقتها وتخلص. فكان هي في فترة قبلها مع الدعاية، بس كان في استعداد للمعمل. مم. الحمد لله أنا حاليا في 3 فروع للمعمل. ما شاء الله ما شاء الله، الحمد اللهم لله بارك. الحمد بتوفيق لله. ربنا طبعا، أولا وأخيرا وجود دعم حضرتك. يعني دعم حضرتك أنا مش ممكن أقدر أنكره أبدا. الله يعزك يا رب، الله يعزك. آه، لا، بداية من أول فرع وإحنا كده بنخطط له مع بعض، وهيكون فين وهيكون إزاي. اه. آه، مجال الدعاية كده كده بالنسبة لي أو بالنسبة لغيري هو بيبقى فترة محددة وهينتهي، امم. مش هيكمل. كلنا خايفين إن احنا نسيب الدعاية علشان كل واحد عنده المسؤوليات بتاعته. مهما كان الوضع الاجتماعي، بس أنت عندك مسؤوليات في انكم ثابت، أنت مطمن إن هو موجود فهيجي هيكفر آه، النيد بتاعتك. اه. فمحدش فينا كان يبقى قادر إن هو يتخلى عن الانكم الثابت ده. بس بيجي في وقت هو لا، لازم كده، لازم يبقى فيه قط. بس يعني انا كسارة مش شخصية ريسكي. يعني لازم بكون مأمنة نفسي قبلها. يعني انا مثلا انا ما دخلت في مجال التحاليل، انا بدأت التحاليل مع الدعاية. اه. ده جنب ده يعني. آه، ده امم. آه، اما حسيت ان الدنيا بدأت تستقر، او بدأت ان انا اشتغلت بقى الاثنين مع بعض، امم. التحاليل مع الدعاية. ده كان اول فرع بالنسبة لي. الحمد لله لا. الدنيا بدأت آه، تستقر. لا، انا عايز بقى لقطة قبل اول فرع. انا عايز. مهم. اعتقد كنا شغالين كوتشنج سوا في شارع الجلاء، وفجأة قلت لي أيوة. انا عايز افتح معهد بدون مقدمات كده. قلت لي انا عايز. دي جت ازاي؟ انا افتكر حتى. ماشي، كملي وانا هقول لحضرتك اللي حصل. يعني دي جت ازاي اللقطه دي هي اصلا؟ هي النت كانت موجوده، بس انا ما كنتش عارفه ابداها ازاي ولا ايه اللي يحصل. فانت عارف، انا كنت بالنسبه لي كنت كنز. يعني كنت الله يعينك. بشوفك في الكوتشنج اللي كنا بننزلها مع بعض. انا يعني عايزه استغلك في كل حاجه. اه. في الشغل، في حياتي الشخصيه، في اولادي هعمل معاهم ايه. الله يعينك. فدي بصراحه كانت فرصة بالنسبه لي. انا عارفه حضرتك وعارفه علاقاتك وعارفه الاكتيفيتيز بتاعتك. فهي دي كانت بدايه ان انا اتكلمت مع حضرتك. قلت لك انا عايزه اعمل معمل، يعني انا عايزه افتح معمل. ده تفكيري للخطوه الجايه. اه. قلت لي طب انت عملتي ايه؟ قلت لك انا بس انا عامله الدبلومه وواقفه على كده. قلت امم. لي طب في اكسبيرينس، طب في تدريبات معينه، طب في لا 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 لا. انا افتكر انا افتكر بابا الله يرحمه بيقول لك ساعتها لما انت قلت له حاجه كده، قال لك هيجيب لك مكان في دمياط. انت اصلا ما كنتش عارف المكان ده فين في دمياط، يعني حتى الاريا نفسها او بعض الاماكن، في صح على ما اتذكر. ايوه بالظبط. مهم. اه، ومع ذلك قلتي انا عايز افتح. فالفكره كان يعني. الفكره كانت موجوده، بس ما كانش فيه اللاينز بتاعتها، ما كانتش عارفه تتنفذ ازاي. اه، تمام. مم. بس حضرتك ايامها بدات، يعني كنت السبب الكبير. حضرتك بعلاقاتك وفرت لي حد ان انا الله اتدرب يعزك. معاه وساعدتني في النقطه دي. دي بجد كانت البدايه، ما كنتش متوقعاها اصلا، يعني او متخيله ان البدايه دي ممكن تكون موجوده. مم. بس والحمد لله، يعني هي خطوه جر خطوه. انا بقول لحضرتك طب انا هتدرب، ما انا هضيع وقت. ابدأي بس، خدي خطوه والخطوه اللي بعدها هتيجي لوحدها. اه. ابدأي. ايوه صحيح، الواحد يبدأ صح. آه، فالحمد لله يعني بتوفيق ربنا ثم حضرتك طبعا. آه،
وطبعا بقى في اختيار المكان، ان انا كنت ايامها متلخبطه، اقول لك طب في كذا، طب في كذا، طب ساعدتيني ان انت قلت لي طب ايه انت عايزه ايه من الاماكن دي، او عايزه مين ايه من الدكاتره دي، او في مين الدكاتره اللي انت محتاجاهم، طب نختار المكان على اي اساس. يعني حطينا ف مواصفات صح على ما كده بفتكر معاك بالظبط كده. مم. آم، طيب. بس كانت بقى طبعا كانت المشكله بالنسبه لي في الاول في التعامل مثلا مع البيشنت، ان في دروبات بتحصل، او مش عارف انك لا لا هترد عليهم ازاي او تهندل لا ازاي. لا بعدين هسألك ده بعدين، خلينا واحدة واحدة علشان الناس اللي هتاخد التجربة أو بيسمعونا ونفسهم ياخدوا تجربة زي كده. امتى اللحظة انت كنت مستقرة في الشغل وبدأ الأمور في شبه توازن ما بين ده وده، قادرة تمانج ده؟ امتى اللقطة اللي الدكتورة سارة قالت أنا لا خلاص عايز أمشي، أنا مش هكمل حتى لو شركة تانية أو تالتة، لا أنا هسيب بقى الكارير؟ امتى اللقطة دي بقى؟ اللقطه وفوق دي اما لشغلي المعمل اللي هو افوق لشغلي نفسه بقى اما المعمل بدا ان هو يقف على رجليه، على الاقل بدانا نكفر المصاريف بتاعه المعمل، مهم. وبدا يبقى في حاجه حتى لو اقل من الانكم بتاع الدعايه، بس حاجه بدات تبقى موجوده. فلا كده خلاص، مم. لازم هكون انا بقى متواجده في المكان، لان التواجد في المكان نفسه ده بيخليك تكسب الكاستمر اصلا. اه البيشنت محتاج انك تبقى موجود اكتر. فلقيت ان انا هخسر لو ما بقتش موجوده في مكاني. خلاص انا محتاجه ايه، انا خلاص انا كنت خايفه ان انا مش هكفر المصاريف بتاعه المعمل، لا المعمل بدا يكفر خلاص بقى. يبقى لازم وجودي ضرورة بقى ساعتها. بالظبط كده. يبقى يجي بقى السؤال على طول، ايه المهارات اللي اتعلمتها في الدعاية ساعدتك فعلا جوه المعمل؟ لا كتير. اه اكيد احنا اساس شغلنا في الدعايه على الدكتور. امم حضرتك علمتنا ازاي هندخل الدكتور، ازاي هنعمل الكول، ازاي هنعمل بري كول اناليسيس، طب الكول ازاي، وبعد الكول بوست كول اناليسيس، وطلعنا بايه وما طلعناش بايه، وهنخطط طب الزياره الجايه احنا هنكلم الدكتور على ايه. فده في جانب الدكتور. امم فانا كنت عارفه ان انا اعمل سيلكشن للدكاتره، مين الدكتورز اللي هيبقوا الكاستمر بتوعي. طب ان انا ازاي عارفه ان دي بتاعت الدكتور ده، طب هقدر اكفر ليها، هقدر هندلها. طب ايه الاوبجكشن بتاعه، طب إيه نوع السؤال لما هساله علشان عشان ايوه. يجاوب عليا، طب اوبن ولا كلوز، يعني كل ده استفدناه من الدعايه. تمام. استفدنا كمان ان احنا هعرف ان انا اتعامل مع البيشنت ازاي. ازاي ان انا اقرا البيشنت، افهمه هو محتاج ايه، احاول ان انا اكفر النيد بتاعته. يعني احنا اشتغلنا شويه على جانب الدكتور وعلى جانب البيشنت نفسه. طيب ايه شغل الدعايه بقى اكتر يعني، مم. مش دكتورز بس يعني، شويه السوشيال ميديا، زي نعرف نكتب بوست على السوشيال ميديا، انواع دعايه مختلفه. طيب يعني قصدي مهارات بقى معينة، يعني الدعاية علمتك ان انا اتعامل مع الدكاترة وابقى جاهزة، يعني يعني كده افهم منك ان السيلز كول نفسها او المديول بتاع السيلز كول ساعدك وانت بتبروموت للدكتور للمعمل بتاعك عند الدكتور، صح كده؟ اكيد طبعا اكيد. مم. طيب ومع البيشنت فرق معاكي في ايه برضه؟ احنا كده محتاجين اتنين كاستمر، وكان الكاستمر البيشنت نفسه جديد عليا في التعامل المباشر. بس يا دكتور يعني البيشنت نفسه، في بيشنت هو بيبقى داخل عايزك تطمنه وخلاص، فتحاول تقرا دافع عينيه. فانت بتحاول على قد ما تقدر هتهندل بنتيجه انك تحاول تطمنه، بس طبعا ده من غير ما تعدي على حق الدكتور. اه معادلة آه صعبة برضه، بيبقى الدكاترة في ايوه البداية بالظبط كده. في التعامل مع البيشنت نفسه، انك هتفهم البيشنت بيحترم ان اللي قدامه بيكون فاهم، انك بتفهمه بطريقه حوارك باسئلتك، ان انت دكتور. دي برضو نقطه، ان البيشنت بيحب يتعامل مع حد فاهم، ان هو يساله يجاوبه. يعني تظل قصة الكريديبيليتي والمصداقية، ويحس انك خبيرة في مجالك، زيها زي الدواء بالظبط. لما بكلم الدكتور على الدواء بتاعي بحس ان انا بالظبط خبير، تمام. بالظبط كده. مم. آه، غير بقى الخبره طبعا في الشغل، يعني انت بتبقى في الشغل نفسه، والبيشنت يحس ان انت لا الاكسبيرينس بتاعتك الحمد لله، هو نفسه بيطمن من التعامل معاك. يعني من وقفتك حتى وانت بتسحب، يعني انت الوقفه وانت بتسحب
بقول البيشنت نفسه بيقراك من وقفتك، زي ما كنا اه. بنقول كده ان احنا بندخل على الدكتور احنا بنبقى واقفين وقفه معينه، احنا بنقعد حتى قاعدين ظهرنا بطريقه معينه، مش امم. مش مايلين، مش بنهز ايدينا، مش بنهز رجلينا، مش عارفه ايه. الوقفه دي حتى مع البيشنت، يعني انت وانت بتسحب للبيشنت هي الوقفه انك تبقى ظهرك مفرود، ما امم. توطيش قوي على البيشنت. يعني يعني البيشنت لما بيلاقي حد بيوطي يقول لك مش لاقي الوريد، انت مش حاسه، لا غير لما بتبقى واقف وقفه ثابته ظهرك مفرود، مجرد خلاص بتحس ان انت واقف وبتدخل، ده بيدي امان واطمئنان للبيشنت اكتر. يعني البادي لانجوج حتى الاوقات فعلا كده. والكوميونيكيشن سكيلز برضو مهمه جدا في كل المستويات. بالظبط كده. مم. طب دكتوره بس ساره دلوقتي بيطرح سؤال، يعني دلوقتي ما شاء الله كنت عامله توازن انك شغاله في الدعايه وفي نفس الوقت بتتابعي المعمل بتاعك، لان انا كنت فهمت ان في ناس جبتيهم وبتعلميهم او بيتعلموا، او ناس برضه كانت جاهزه علشان يمشي العجله معاك في الاول، وجبت اكيد. ناس خبيره عشان الدنيا تقوم بحيث انا اكون جاهزه للانتاج. طيب وفي نفس الوقت حضرتك وعندك اولاد، يعني يعني الثلاثه دولت مع بعض كنت بتعمليها ازاي؟ الحمد لله والله، ده اولا توفيق من عند ربنا، بس ثانيا هو انت بتنظم الوقت على قد ما تقدر. يعني من اول يوم انت عارف مثلا كشغل الدعايه انا عندي شغل من كذا لكذا، مم. بيتي هتكون موجودة فيه من الساعة كذا للساعة كذا، المعمل من كذا. الحمد لله برضو توفيق ربنا في التيم ورك اللي كان معايا. الحمد لله يعني ما كنتش بقى ان انا بجيب حد لسه الاكسبيرينس بتاعته ضعيفة، لا. يعني الحمد لله كنت بعتمد على ناس هم اوريدي كفاءة، حتى لو ده بيبقى السالري كان بيبقى مختلف شوية، بس في الوقت ده انت كنت محتاج ده. اشتريت وقتك بمعنى الكلمه. بالظبط. اه. ايوه بالظبط كده. مم. هو حد الاكسبيرينس كويسه فهو لازم بتقدر بالسالري علشان يقدر يكفر، وتسيب له المكان امانه في ايدي، انت بتبقى موجود بس في وقت معين مش وقت كبير. صحيح، يعني انت قلت اول كلمه خالص في الاول، انت مش ريسكي، فحتى خطواتك كانت لازم تتحسب في كل حاجه. يعني في كلمه مشهوره لوارن بافيت بيقول الواحد ما ينفعش يختبر عمق النهر بكلتا رجليه، فانت رجلك جوه ورجلي بره على اساس واحده واحده الدنيا تقوم وتتحرك كده، انا فاهم صح؟ بالظبط كده. ايه تاني لو عدك الزمن في الدعايه، ايه اللي كنت تعلميه بزياده ويساعدك حاليا في المعمل؟ كنت ابقى جريئه اكتر في الديلز مع الدكتور. ابقى اسرت في اكتر مثلا ممكن. مهم. طيب وجودك اثناء تخطيطك للمعمل وتجهيزك للدبلومه في الثانيه، هل اثر سلبا عليك في الشغل ولا كان اثره ايه معاكي؟ لا لا خالص بالعكس. لان الدبلومه برضو مش بيبقى فيها حضور كتير، مهم. يعني كانت مره كل اسبوعين او كل ثلاثه، فده برضو ما كانش مشكله. مهم. برضو كان في حاجات كانت بتبقى اونلاين، فده كان بيبقى حلو جدا. مهم. هو بس كان بيبقى الاسبوعين بتوع الامتحانات دول الدنيا كانت بتبقى مضغوطه فيها شويه، بس برضو يعني هي يومين في الاسبوع، فبرضو مش لا ما كانتش ضغط قوي، لا لا هو اللي عايزه يعمل حاجه هيعملها. صحيح. يعني هو هيحاول يظبط ويحاول يعمل كل حاجه، لا لا خالص. بالعكس يعني انا حتى يعني انا كنت الاول عامله دبلومه المايكرو دي، انا كنت عاملاها من سنين. مم. بس بعد كده بعد ما فتحت المعمل قلت لا انا عايزه اعمل بايو. عشان الترخيصات فيعني بتاعتك ايوه، فانا دبلومه البايو انا كنت بعملها وانا وانا في الدعايه أها. وفاتحه المعمل، وكنت بعمل دبلومه البايو. ما شاء الله، اربع حاجات، وام ومسؤوله والله. وذاكري وتمارين. ربنا يعينك، الله يوفقك. فلا لا خالص تسلم لي. فلا اللي عايز يعمل حاجه هيعملها، بس هو فكره ان احنا اغلبنا مش بيعمل حاجه لما يتحط تحت ستريس. او انا الشخص ده، يعني انا مش هذاكر إلا لما يبقى مثلا عندي امتحان او عندي حاجه. ده شعارنا ف كمصريين. اه فاللي مم. هو لا، اما بنضطر نعمل حاجه بنعملها. لا يعني مثلا انا مش هضطر ان انا هذاكر غير لو في دبلومه، غير في امتحان. طيب من خبرتك كده والدنيا الحمد لله تمام في المعمل وكده، لو زميل داخل الدعاية جديد شايفاه أقصى حاجة يقعدها قد إيه ويفكر في مجال موازي، أو يا إما يكمل في الدعاية يا إما يخرج؟ مش اكتر من 5 سنين. لان انا يعني انا الغلطه عندي ان انا حاسه ان انا طولت في الدعايه شويه، فلا مم. انا اقول 5 سنين كفايه قوي. مم. عارفة إنك فاجئتيني بالكومنت
قرارك ده اصلا وتخطيطك والخطوه دي، لان من الحاجات اللي عملناها مع بعض في الاول اللي هو نمط شخصيتك اللي هو بيحب ستيب باي ستيب، ما بيحبش يجازف، بيحب ياخد الجايد لاينز كامله، اديني خطوات وانا هشتغل. فاتفاجئت ايوه. في قرارك ده ما شاء الله، ونفذ وبعمل، ما شاء الله، والتوسعات ربنا يبارك يا رب. ف ربنا يخليك. فده بيعني فعلا ان هي فكره الكاركتر الشخصيه هو مش قالب انا بحط نفسي فيه، لكن هو بيساعدني ازاي اشغل نفسي. فانت كنت حريصه جدا انك تاخدي من كل حد هو وصل لحد فين او عملها ازاي، وده كان ملاحظ، كنت دايما تساليني واقول لك اتفاجئ انك بتطبقي وبتنفذي فعليا يعني. ايوه. هي لا والله هو الحمد لله. بص هو كان ناقص بس فكره الامان وانك تبقى مطمن. آه، يعني انت ما بتبقى مطمن الحمد لله. يعني هو اول فرع الحمد لله هو كان سبب ان يبقى في فرع تاني وفرع تالت الحمد لله. خلاص انت اطمنت. جربت اغلب الحاجات، عرفت الدنيا ماشيه ازاي. عرفت ازاي هتظبط آه، حياتك وتظبط شغلك وتظبط. فانت ما كانش في مشكله بعد كده انك هتختار التاني والتالت. او كمان انك هتختار المكان. انت خلاص انت عرفت الاساسيات، انا بختار على اساس كذا، محتاج كذا. فخلاص ده الحمد لله. يعني الاول سهل، اللي يجي بعد كده. يعني هي اول خطوه دايما هي بتبقى اصعب خطوه. ايوه صحيح صحيح. هي دايما اول خطوه، اول معمل، اول جنيه، اول كذا، هو دايما فعلا الاصعب. طيب، ايه سؤال كنت متوقعه سأله ليكي بخصوص المعمل او الدعايه وعايزه تجاوبيه؟ كنت متوقعه انك تقول لي يعني في اغلب الناس دلوقتي بتقول لا ما تدخلوش في مجال المعامل، الدنيا واقعه. هي في شكوى كتير، شكوى كتير جدا، ايوه صحيح. ف مش هقول ان الدنيا بتبقى احسن حاجه. يعني كده كده مهما كانت الحمد لله الوضع كويس، بس اكيد في ايام بيبقى فيها دروب. بس في ايام تانية بتكفر. بس كفايه قوي. برايفت بزنس، اي برايفت بزنس بالنسبه لك هو احسن. آه، مدير نفسك، حابب انك تطور من نفسك، مفيش حد بيعترض عليك. مفيش حد حطك في ستريس عشان هو عايز كده، بغض النظر بقى ان ده في المصلحه او مش في المصلحه. بس هو حطك في ستريس على طول، او انت مش هتقدر تفكر تحت الاستريس ده. فلا يعني اولا واخيرا كل حد له رزق. اكيد اكيد. وربنا يعني بيدينا رزقنا. طبعا هو رزق مكتوب بس على قد برضه سعينا. وان سعيه سوف يرى، انت هتشتغل ازاي او هتعملي ايه. اكيد. مم. طيب، قلت موضوع الاسترس بدون معنى، فدي برضو باكد عليها الزملاء، هو اللي بيتعب الناس ان فعلا يبقى ستريس من لا شيء، او ستريس من مديره او من الشركه ومش فاهم معنى ده. فدي رساله بنوجهها برضو لزمايلنا كمديرين او كشركات، ان لما بيجي يطلب حاجه من الزملاء يبقى يبقى عارف ليه الهواي مهمه. لان انا متوقع يعني انك في ستريس اكتر مما كنت في الشغل. يعني مش معقول لما تكوني بتديري معمل او اتنين او افرع مفيش ستريس لا طبعا فيه. واكتر، بس هو بس ليه معنى. مفهوم. ايوه مفهوم. ايوه ليه. انت فاهم الدنيا عامله كده ليه. اه. انت عارف ان النيد كده، في نيد انك تعمل ستريس في الوقت ده. امم. لكن زي ما حضرتك قلت ان في بعض المديرين آه، هو بيمارس الاداره بطريقه مش مناسبه. يعني هو مش عشان مدير يحط اللي تحته تحت ستريس في اي وقت. صحيح هيمشي. يوضح له النقط اللي احنا محتاجينها. ايوه الهواي مهمه، والله احنا محتاجين ده عشان واحد اتنين تلاته هتلاقيه ياخد نتائج افضل. بالظبط كده. طيب، لو حابب حابة تدي نصيحة لزمايلنا اللي في الدعاية، ثلاث نصايح معاكي تديهم لهم تقول لهم ايه؟ آه، التخطيط اول حاجه. امم. انا بحب الحاجه تكون مخططه. يعني لا هو مش بحب الحاجه العشوائيه. والتخطيط والله بينجح طبعا بعد توفيق ربنا. اساسي اه. التخطيط وان احنا نبدا نشتغل على الحاجه اللي احنا مخططين لها، ده شيء اساسي. مم. وما نخافش، لان الخوف بيعطل كتير. وكمان آه، الابديت. طول ما انت في الماركت ايا كان المجال اللي انت فيه، مم. آه، محتاج انك تعمل ابديت لنفسك على طول. سواء كان في الدعايه، سواء كان تحاليل، حتى في المجال الطبي بقى اللي بيشتغل حتى صيدلي، اللي هيشتغل في المجال الطبي البيطري، دكتور بيطري. هو مم. محتاج ابديت للمعلومات على طول.
بصراحة سعدت جدا جدا باللقاء معك يا دكتورة سارة. هي رحلة كانت صعبة جدا، رحلة إن أنا أكون مستقر في الشغل بتاعي، رحلة إن أنا عندي أنا أم ومسؤول عن أولاد والدنيا بيس معايا، وإن أنا آخد القرار وكاركتر شخصيتي نفسه اللي هو ستيب باي ستيب، ما بحب مش ريسكي، ناخد القرار ده وإن نعمل شيفت كارير فعلا فيها صعوبة. بشكرك جدا على مشاركتك التجربة، على اللي حصل تسلم لي فيها تسلم لي. والإنسايت فيها، وربنا يوفقك يا رب ونسمع منك كل خير وعن انا اللي أولادك بشكر يا رب إن شاء حضرتك، الله. انا بشكر حضرتك، وتصدقني انا عمري ما هنسى ان حضرتك كنت البدايه بالنسبه لي، كنت العفو اول العفو، داعم ليا. لا والله ابدا، يعني انا اي خير صار فيه حاليا الله إيه، يعزك يا رب، الله صار يعزك. فيه. الله يعزك، هي أسباب بس، والله أنت كنت مجتهدة وبتسألي، يعني القصة كلها أنت اللي سألتي، أنت وقفتيني في الطريق أنا عايز أبقى كذا أنا بس، وقد كان يعني، هو الحمد لله يعني، هو أولا وأخيرا هو توفيق من ربنا. بشكرك مرة تانية وبحيي ألف شكر، وأشوفكم على خير زمايلنا الأعزاء، ومع حلقة جديدة إن شاء الله. تسلم، مع السلامه. الله يسلمك.